السلام عليكم الاخوان، كي راكم؟ مزيانين؟ اموركم هانيه؟ اليوم الاخوان تنتواجدوا في واحد جوج قطع ارضية اللي محافظين اللي جاو في المنارة الاخوان، طنجه، الطاره ديالهم على البحر بجوج بيهم. الاخوان هادو محافظين ناضيين، ومول القطع الارضية déjà كنخرج الرخصة ديالهم. وحده المساحة ديالها الاخوان 372 متر، عندها ثلاث الواجهات. وحده عندها واجهه وحده 400 وشي 35 متر بحال هكا، 432 متر، محافظين ناضيين. الموقع ديالهم كما قلنا المنار طنجة، اطلالة على البحر كما تشوفوا في الفيديو الاخوان. اطلال الناس الجيران تما بانين، كلشي باني، الطريق تال القطعة الارضية الاخوان. هذا هو الموقع ديالهم بالضبط، ها هي الاطلالة على البحر الاخوان. والثمن ديالهم الاخوان، مول القطع قطعهم 3700 درهم. كاين جوج قطع الاخوان، وحده فيها 300 و شي 72 متر ثلاث الواجهات، وحده فيها 400 وشي 35، والثمن الاخوان 3700 درهم المتر، محافظين ناضيين الاخوان. مرحبا بالجميع والى فيديو اخر ان شاء الله، واللي مهتم مرحبا، ولا عنده الغرض يتواصل معنا. ديك الساعة نخليكم الفيديو في النمرة مع الفيديو الاخوان. شكرا جزيلا.